السلام عليكم. كنا هاد لا فيديو ديال القسم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لو كور تاع الباري سونتر دو لو بلان بوغ لي بروميير فاكسيون سمات اي سيونس اكسبيريمونتال. دونك في هاد لا فيديو غنشوف معكم هاد البارتي الاولى، غنشوف معكم الباري سونتر دو بوين بونديري. دونك اول حاجه غنتعرفوا على شنو هي هاد البوين بونديري. ابري غادي نشوف معكم الباري سونتر دو بوين بونديري، غنشوف معكم هاد لي رومارك هادو. وبالنسبه لهاد لابليكاسيون هادي غنحاول نخدم معكم لا كيسيون 1 الى كيسيون 2، وبالنسبه لا كيسيون 3 ولا كيسيون 4 نحاول نخليها حتى الفيديو الثاني ان شاء الله. مزيان، دونك تبعوا معايا في هاد لا ديفينيسيون عفاكم. هادي غنديروا لا ديفينيسيون تاع شنو هي بوين بونديري. دونك عطاونا سوا ان بوين دي بلان هي الفا نومبر ريال. مزيان، قالوا لنا هاد لو كوبل هاد لو كوبل ا الفا كنسميوه ان بوين بونديري ولا ان بوين ماسيف. هذاك لو ريال الفا كنسميوه لو بوا ولا لا ماس تاع البوين ا. كنقولوا هنايا بان لو بوين ا اي افيكتي دو كويفيسيون الفا و دو لا ماس الجبريك الفا. علاش قلنا لا ماس الجبريك؟ لان هنايا في المات لا ماس ولا لو بوا يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. داكشي علاش درنا لا ماس الجبريك. هنا شنو عندنا؟ الا بغينا نشوفوا هادشي اون فيزيك بحال غنقولوا ناخذوا واحد جسم ا وعنده واحد الوزن الفا. مزيان، في الرياليتي غنسميوها بوين بونديري. مزيان، تبعوا معايا في لا ديفينيسيون عافاكم. عطاونا جوج تاع لي بوين بونديري ا دو بوا الفا، وعطاونا بي الماس تاعها ولا لا ماس تاعها ولا البوا تاع البوين بي هي لو نومبر ريال بيتا. دو بوين بونديري دو بلان تيلكو. هنايا باش ندويو على شي حاجه سميتها الباري سونتر تاع دو بوين بونديري، ضروري خص يكون لا سوم تاع لي بوا اي ديفيرون دو زيرو. نحاول نلخص لكم ديك الديفينيسيون شنو كتقول لنا. اول حاجه باش ندوي على الباري سونتر ضروري خص يكون لا سوم تاع لي بوا اي ديفيرون دو زيرو. دابا نسيبوزي بانه عندي لا سوم تاع لي بوا اي ديفيرون دو زيرو. مزيان، دونك واحد البوين جي كنسميوها هي الباري سونتر تاع البوين ولا تاع لي بوين ا الفا بي بيتا. فوقاش سي اي سولمون سي. هاد لا ديفينيسيون فيه سي سولمون سي. واحد البوين جي دابا عندي هنا جوج تاع لي بوين بونديري ا الفا بي بيتا. ضروري باش ندوي على الباري سونتر خص يكون هاد لاصوم اي ديفيرون دو زيرو. مزيان، دابا الباري سونتر تاع هاد لي بوين هادو غتكون واحد البوين واحد اخرى سميتها جي. دونك جي غادي تكون هي الباري سونتر فوقاش سي اي سولمون سي. الا كانت الفا البوا تاع البوين ا الفا جي ا بلس ردوا البال هنا هاد البوين جي فين خديتها؟ في هاد الفيكتور هادي خديتها هي لوريجين تاع الفيكتور. هنا بالنسبه لهاد الفيكتور جي هو لوريجين والاكستريميتي هو ا. غير رد البال عافاك، هاد الباري سونتر خصك تاخدو في لي فيكتور بجوج، هو لوريجين او لا هو الاكستريميتي. دونك الفا جي ا بلس بيتا جي بي اتيغال فيكتور نول او لا الفا ا جي بلس بيتا بي جي اتيغال فيكتور نول. هذا هو لا ديفينيسيون تاع الباري سونتر. جي غادي تكون هي الباري سونتر تاع هاد السيستيم هادي بونديري فوقاش الا كانت هادي وهادي راه هادي هي هادي النيت. غير هنا داك الباري سونتر غير رد البال عافاك داك الباري سونتر رد البال داك الباري سونتر هو اللي كيتعاود في لي فيكتور بجوج.
كاينه هنا جي وكاينه هنا جي. ورد البال داك الباري سونتر خص يكون في لي فيكتور بجوج هو لوريجين، ولا خص يكون في لي فيكتور بجوج هو ليكستريميتي. ورد البال راه كاينه هنا بلوس. مزيان، نمشي معكم لي رومارك. الرومارك الاولاني اش كتقول لنا؟ الا كان الفا اي ديفيرون دو زيرو اي بيتا ايكال زيرو، دونك الباري سونتر تاع لي بوين ا الفا بي بيتا دابا فوقاش كندوي الا كان الفا اي ديفيرون دو زيرو وعندي بيتا ايكال زيرو، دونك الباري سونتر تاع هاد السيستيم هادي فين هو البوين ا. دونك جي الباري سونتر غادي يكون كونفوندو مع البوين ا. مزيان، وإلا كان عندي ليكس إلا كانت الفا ايكال زيرو اي بيتا اي ديفيرون دو زيرو، دونك غيكون الباري سونتر هو البوين بي. مزيان، بالنسبه للرومارك الثانيه اش كتقول لنا؟ بان الا كانوا عندي لي بوين اي بي سون كونفوندو، دونك الباري سونتر حتى هو غادي يكون كونفوندي معهم، بمعنى اخر غيكون الباري سونتر يتيكال اي ولا يتيكال بي، راه بحال بحال. مزيان، الرومارك الثالثه هو الا كان لا سوم ايكال زيرو. مزيان، الا كان لا سوم ايكال زيرو دونك الباري سونتر تاع هاد لي بوين نيكزيست با، ما غندويوش على شي حاجه سميتها الباري سونتر. مزيان، بالنسبه للرومارك الرابع، نقدروا نجبدوها غير من هاد، غير من لا ديفينيسيون. دونك قالوا لنا تمايا بان الا كان جي هو الباري سونتر، دونك بار ديفينيسيون تاع الباري سونتر غتكون الفا ا جي بلس بيتا بي جي تيغال فيكتور نول. مزيان، نحاول نمونطري معكم هنا غير هادي. الا مونطريت معكم هادي تقدروا بوحدكم تجبدوا هادي، وعاد من بعد غنقول لكم فين غتفيدني داكشي اللي غنلقاو. دونك غنكمل على هاد لا ديفينيسيون هادي. دوكا تعطينا بان واخا دوكا تعطينا ا الفا ا جي بلس غنمشي هنا وغندخل البوين ا اون يوتيليزون لا غولاسيون دوشال. دوكا تعطينا بيتا بي ا بلس ا جي تيكالا فيكتور نول سي يسلم. دابا كندوي معكم في الرومارك الرابعه. دوكا تعطينا الفا ا جي بلس بيتا ا جي، نسبق بهادي بيتا ا جي بلس بيتا بي ا تيكالا فيكتور نول سي سولمون سي. عندي هنا او اش جي، ا جي غادي نفاكتوريزي ب ا جي، دونك عطينا ا جي فاكتور اش غيبقى لنا الفا بلس بيتا تيكال. ملي غنمشي ندي هادي لهنا غتعطينا موان بيتا بي ا سي سولمون سي. غتعطينا هنا الفا بلس بيتا ا جي. مزيان، الا بغيت نطير هاد الموا يكفي انني نرجع ليكستريميتي هو لوريجين، بمعنى اخر موان بي ا راه هي ا بي، دونك عطينا بيتا ا بي. دونك من هادي غادي نلقى بان الفيكتور ا جي يتيكال شنو؟ بيتا على لا سوم. داكشي علاش خص لا سوم يكون ديفيرون دو زيرو، حيت الا كان ايكال زيرو ما يمكنش نديفيزي على الفا بلس بيتا اشنو؟ ا بي. دونك هنا لقيت هادي ا جي يتيكال بيتا على الفا بلس بيتا ا بي. وبنفس الطريقه بوحدكم حاولوا تلقاو ديك بيش. مزيان، شوفوا معايا شنو قالوا لنا في الاخر تاع الرومارك. هاد لا غولاسيون هادي شنو كتعطينا؟ كتعطينا ليكزيستونس تاع البوين جي، وماشي غير ليكزيستونس اي لونيسيتي، وزائد هاد ا جي كتساوي هاد الغولاسيون هادي. فين غتنفعنا؟ غادي تنفعنا في الكونستريكسيون تاع البوين جي. مزيان، اول حاجه شنو ممكن نقول بعدا هاد؟ غنقول بان هاد لي فيكتور هادو، هاد لي فيكتور ا جي و ا بي راه سون كولينيير، ياك سون كولينيير. وبويسكو عندي شحال عندي هنا في التوتال تاع لي بوين؟ عندي ا جي ا بي، عندك عندي 3 بوين. دوك اش كيعني هادشي؟ هادي غادي تعطينا الور بان البوين جي راه ابارتيان لا دروات ا بي. دونك عندي جوج تاع لي بوين بونديري، الباري سونتر تاعهم ديما غادي يكون على لا دروات. رد البال ما درتش هنا السيغمون، غادي يكون على لا دروات.
وعاد هذه غادي تنفعني في لا كونستركسيون فين غادي تكون الجي بالضبط. مزيان نمشي معكم دابا لابليكاسيون. في l'application عطاونا soit B A B ici 3 points du plan tel que قالوا لنا montrer que le point B est le barycentre de deux points A et C en précisant leurs points. Application la question l'unanime. مزيان شنو باغي نمونطريو تمايا؟ montrons que بأن B montrons que بأن البوان B هي شنو؟ هي الباريسونتر تاع شنو؟ تاع البوان A بالنسبة لو بوا تاع البوان A غنسميه أ صغيرة، نسميه أ صغيرة. مزيان وشنو هي البوان بونديرو الأخرى؟ هي سي. دونك غناخد البوان لو بوا تاع البوان سي هي بتيت سي. بغينا نمونطريو هاد مزيان سيتادير اشنو خصني نمونطري؟ اشنو هي لا ديفينيسيون تاع هاد؟ خصني نمونطري بان لو بوا اللي هو ا اشنو هو الباريسونتر. دونك في هاد لي فيكتور اللي غنكتب هنا دونك غيكون عندي هنا واحد لاسوم ايتيكال فيكتور نول. لاسوم تاع شنو؟ تاع ا. واختار هنايا نتايا هاد الباريسونتر واش باغي تاخدو في لوريجين تاع لي فيكتور ولا باغي تاخدو في ليكستريميتي اللي درتي راه صحيحه. غير خص يكون في لي فيكتور بجوج في لوريجين ولا في لي فيكتور بجوج في ليكستريميتي. انا غناخدو هنا في لوريجين. دونك ا اللي هو لو بوا بي ا. بي علاش بديت بي؟ ضروري بي خصها تكون كتعاود في لي فيكتور علاش؟ لان هي الباريسونتر. بي ا بلس سي صغيره اللي هي لا ماس ولا لو بوا تاع البوان سي اشنو؟ بي سي ايتيكال فيكتور نول. دونك هنايا باش نقول بانني مونطريت بان بي راه هو الباريسونتر خصني نلقى هاد. مزيان دونك غنمشي لهاد ليغاليتي اللي عطاوني هنايا وغنحاول نكتبها على هاد الشكل هذا بي ا بلس سي بي سي. مزيان نتمنى تكونوا فهمتوا. دونك اون هاد لوغولاسيون هادي راه هي لا ديفينيسيون تاع هادي. دونك باش نمونطري هادي يكفي انني نمونطري هادي. مزيان اون شنو عندنا في لي دوني؟ عندنا 2 فيكتور سي ا بلس 3 بي سي ايتيكال فيكتور نول سي اي سولمون سي. مزيان دابا شنو هي البوان؟ شنو هي البوان اللي خصها تكون كتعاود هنايا؟ هي الباريسونتر اللي هي البوان بي. هنا راه عندي بي راه مزيان ولكن ردوا البال هادي راه ما فيهاش بي. دونك ضروري خص تبان ليا هنا بي. وكيفاش غنزيد ديك البوان بي؟ اون اوتيليزون لا ريلاسيون دوشار. دونك عطاتينا 2 فاكتور دو سي بي غادي ندخل هنا بي اون اوتيليزون لا ريلاسيون دوشار. عطاتينا سي بي بلس بي ا. ورد البال ضروري خصك دير لي بارونتيز حيت هادو راه تا كلشي بلس 3 ردو مع الباء هادي راه فيها بي. دونك بلا ما نخسرها نخليها كيما هي سي اي سولمون سي. دونك غادي نديفلوبي بهاد دو. دونك عطينا 2 سي بي بلس 2 بي ا بلس 3 بي سي ايكالا فيكتور نول. هاد 2 بي ا غادي نخليها نسبقها هي الاولى. 2 بي ا ها هي 2 بي ا. مزيان دابا هادي بي سي ها هي راه عندي انا باغي بي سي ولكن هنا عندي سي بي. دونك هاد 3 بي سي ها هي 3 بي سي ولكن انا ما باغيش انا سي بي انا باغي بي سي. دونك هادي راه هي موان 2 بي سي. ردوا البال راه قلبت ليكستريميتي مع لوريجين داكشي علاش خرجت واحد موان بي سي راه هي سي بي و2 ها هي تيكالا فيكتور نول سي اي سولمون سي. دونك عطاتنا 2 بي ا هنا 3 بي سي موان 2 بي سي هي 1 بي سي. انا نكتب ديك 1. مزيان الوغ هنايا ولا غنكمل على هادشي.
دونك شنو هي البوان اللي كتعاود؟ هي بي، وردوا البال راه كاينه بجوج في لوريجين تاع لي فيكتور. دونك بي هي شنو؟ هي الباري سونتر تاع شنو؟ تاع البوان ا دو بوان 2 و البوان سي. شنو هو لا ماس تاع البوان سي؟ هو لو نومبر 1 ولا لا ماس 1. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دونك لقيت بان هذاك لا هو 2 وهذاك سي هو 1. ردوا معايا البال عافاكم، راه ماشي بالضروره نلقى 2 1، ماشي بالضروره نلقى هاد لي بوا هادو، ماشي بالضروره تلقاوهم كلكم بحال بحال. ردوا معايا البال، غير اللي دار هنا ا بي اللي رجع الا شي واحد يبغى يحط بي في لي زيكستريميتي تاع لي فيكتور ما غاديش يلقى 2 1، غادي يلقى موان 2 موان زان. الا رديتو البال تزادت واحد الموان، من بعد غنعرفوا علاش غيبقى جي غيبقى بي هو الباري سونتر. علاش حتى في ديك لوكا تاعي تكون عندي هنا موان 2 موان زان حتى هي صحيحه. ملي غندوزو لهاد البارتي سي لوموجينيتي دو باري سونتر. نمشي معكم دابا لا كيسيون الثانيه. La question الثانية قالوا لنا swipe deux points distincts du plan et j'ai le point tel que. قالوا لنا montre que je مزيان. montrons que شنو باغي نمونطريو؟ بأن جي هو الباري سونتر تاع شنو؟ الباري سونتر تاع A و B البوان B du point بيتا. سيتادير شنو هي المعنى تاع الجي؟ معنى اخر باش نقول راني مونطري شنو خصني نمونطري؟ شنو هي لا ديفينيسيون تاع هادشي؟ خصني نمونطري بان ا جي غير رد معايا البال شنو قلت لكم. هاد جي خذها في لي فيكتور بجوج هي ليكستريميتي، ولا خذها بجوج في لوريجين. انا غناخذها عاوتاني في لوريجين، راه بحال ان جي ا بلس بيتا جي بي تيغالا فيكتور نول. دونك باش نمونطري بان جي هو الباري سونتر تاع هاد السيستيم بونديرا شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري هادي، خصني نلقى هادي. ملي غنلقى هادي صافي راني جاوبت مزيان. دونك شنو غندير؟ غادي نمشي ننطلق من داكشي اللي عندنا في لي دوني. اون شنو عندنا في لي دوني؟ بان جي ا بلس 2 جي بي تيغالا شنو؟ 1 sur 3 ا بي سي ايسولمونس. اول حاجه واش كتلاحظوا؟ شنو عندي هنايا من بعد هاد لي غاليتي؟ شنو عندي فيكتور نول. دونك باش نلقى هاد الفيكتور نول هادشي خصنا نرجعوا لهاد جي. دونك عطينا جي ا بلس 2 جي بي موان 1 sur 3 ا بي غتعطينا كتساوي فيكتور نول. حيت راه خصك توصل لهادي اول حاجه، بعدا خصك تبان ليا ديك فيكتور نول. ها هي مزيان سي سولمونس. مزيان يلا ردوا معايا البال عافاكم. اشنا هي البوان اللي خص تكون كتعاود عندي هنايا؟ هي الجي، حيت الجي هي الباري سونتر. دونك راه كاينه عندي هنا الجي، كاينه هنا، ولكن ردوا البال راه ما كايناش هنا الجي. دونك هادو غادي نحتفظ بهم. ديك الجي ا غادي نحتفظ بها، ها هي، حيت انا راه باغي الجي ا. هاد الجي بي حتى هي غادي نحتفظوا بها، ولكن ردوا معايا البال هاد ا بي راه ما خصهاش تكون عندي هنايا. اشنو هي البوان اللي خصها تكون كتعاود؟ هي الجي. دونك هادي ما فيهاش جي، دونك غادي ندخل جي اون اوتيليزون لا غولاسيون دو شارل. دونك عطينا ا جي بلس جي بي هادشي كامل تيقال فيكتور نول. دونك عطينا جي ا بلس 2 جي بي موان 1 sur 3 ولا 1 tiers ا جي موان 1 tiers جي بي كلشي تيقال فيكتور نول. انا شنو باغي هنا؟ باغي الجي ا، ها هي الجي ا. دونك ها هي الجي ا، ولكن ردوا معايا البال هادي ما فيهاش الجي ا، فيها ا جي. دونك هاد ا جي الا باغي ترجعها الجي ا خصك تخرج واحد لي موان وغتلاقى مع هادي غتولي بليس. دونك عطينا 1 sur 3 جي ا. هاد موان 1 تيغ ا جي راه ما هي الا 1 تيغ جي ا. مزيان انا شنو باغي هنا؟ باغي جي بي. دونك هادي غنحتفظ بها، هي بلس 2 جي بي، وهادي مزيان حتى هي راه فيها جي بي. ها هي
دونك عندي جي ا غادي نفاكتوريزي بها. دوك اش غيبقى لنا الكويفيسيون هنا راه هو 1 سور 3 بلس 2 عاوتاني هنا جي بي غادي نفاكتوريزي بها. دوك اش غيبقى لنا 2 موان 1 تير. دابا بويسكو هنا عطاونا هنا 1 دونك هاد بي كلكم خصكم تلقاو ميم بي ميم بيطا ودي خصنا نلقاو ميم بيطا. مزيان هنا غنرجعو الدينوميناتور كما عطاتنا 4 سور 3 وهنا غتعطينا 6 سور 3 اللي هي 5 سور 3. واش غنحبس هنا رد مع البر دابا الله لقيت لي فيكتور باقي خصني هاد الكويفيسيون هذا خصني نرجعوه هو 1. ردوا البال انا راه عندي 4 سور 3 دونك هاد 4 سور 3 باش نرجعها هي 1 اشنو خصني ندير؟ غنمشي نفاكتوريزي بهاد 4 سور 3 غنفاكتوريزي كامل هنا ب 4 سور 3 ونشوف واش غيبقى. غتبقى لنا جي ا بلس ولكن ردوا معايا البال هنا راه ما عنديش 4 سور 3 ما عنديش 4 سور 3 دوك اش غندير؟ غادي نقسم عليها حيت ما كانش عندي. ديما ملي تفاكتوريزي بشي حاجه ما عندكش ديفيزي عليها وغيبقى داكشي صحيح. مزيان دوك عطاتينا جي ا نساو هادي باقي غندير هنا بلس هنا غتمشي لنا 3 مع 3 تعطينا 5 سور 4 جي بي يتيكال شنو؟ هاد 4 سور 3 ملي غتمشي للجهه الاخرى غادي تولي 3 سور 4 فوا فيكتور نول. مزيان وهادي ديما شي غيال فوا فيكتور نول راه ديما كيساوي فيكتور نول. دونك انا لقيت في هاد بالنسبه لهاد الان هادي هنا لقيت 1 وبالنسبه لهاد البيطه هادي شحال كتساوي؟ هي 5 دونك هذا هو لو نومبر بيطه. دونك اش نكتب هنايا؟ الور كونكليزيون هنايا الور جي هو الباري سونتر تاع شنو؟ تاع ا دو بوين 1 وبالنسبه ل بي اشنو هو لو بوين تاع البوين بي بيطا اللي هو 5 سور 4. مزيان في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كيسيون 3 ولا كيسيون 4 وفي لا فيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم البارتي سي اللي هي غنديرو فيها لا بروبريتي اللي هي لوموجينيتي دو باري سونتر. دوك نحاول نشوف معكم لا بروبوزيسيون وهاد لابليكاسيون هادو وهاد لي رومارك وفي لا فيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا بوزيسيون دو باري سونتر. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم والله يعاونكم وتهلاو في رزقكم.